السلام عليكم. معاكم أحمد علي. إن شاء الله هنبتدي شرح طريقة عمل 3D برينتر، وبإذن الله هيكون في شروحات تانية خاصة بالموضوع ده بس مع الوقت يعني بإذن الله. أولا هنبتدي بالمكونات الأساسية في أي 3D برينتر، وهنبتدي بالجزء الخاص بالقاعدة الخاصة بال 3D برينتر. هيكون معانا 2 من القواطع الألمنيوم. تمام، دي القواطع الألمنيوم بنجيبها من أي محل إلكترونيات. تمام، هيكون 2 بمقاس 40 سنتيمتر. تمام، ده جزء. هنجيب 2 برضو كذلك من القواطع اللي هتكون على القاعدة برضو، دول هيكونوا بطول 35 سنتيمتر. في جزء تاني ده اللي هيكون فوق في المحور من فوق، اللي هيمسك القواطع اللي هي الخاصة بالزد. تمام، ده هيكون جزء واحد بس 27 سنتي. والمقاسات مهمة لأن المقاسات هي اللي بتربط. لو جبت مثلا مقاس أكبر أو مقاس أصغر مش هعرف إن أنا أتحكم في المسافات، فممكن تحصل فيها مشكلة. عندنا اللاينر ده، القاطع ده. تمام، ده الخاص بالمحور اللي بيكون أفقي. تمام، وده بنجيب منه 2 قطعة بطول 35 سنتي، 45 سنتي، سوري، 45 سنتي. تمام، 2 عدد 2. وده اللي يعتبر البادي الخاص بال3D برينتر، ده الجزء الخاص بالبادي بتاع ال3D برينتر اللي هي بيمسك كل المكونات في بعضها. تمام، ده هيكون أول جزء خاص بالبادي المكون لل3D برينتر. تمام، احنا كده يعتبر اتكلمنا على القاعدة اللي هيتم عليها بناء ال3D برينتر. نيجي بقى للجزء اللي هو المحور الأفقي. تمام، الخاص بال 3D برينتر. هو بيتكون من عدد 2 موتور سيرفو. تمام، مع بنحتاج حاجة اسمها ليد سكرول. تمام، بنحتاج منها 2 خاصين بالموتورين. وفي حاجة تانية اسمها اند ليد سكرول، ده اللي هو بينتهي في الليد سكرول. تمام، هو باختصار كده السيرفو موتور بيتحرك، فمع حركة السيرفو موتور تمام بيحرك الجزء اللي هو بيطلع وينزل بشكل أفقي. بنحتاج 2 بيكونوا مقاس 40 سنتيمتر. تمام، وبنحتاج معاهم برضو حاجة اسمها سموث رول، اللي هي بيمشي عليها المحور بس بطريقة ناعمة، سموث، جاية من اسمها يعني. السكرول بياخد أمر من الموتور سيرفو موتور، اللي هو بيشتغل بالخطوات، مش موتور عادي بس هو بيشتغل بالخطوات. فالخطوات دي هي اللي بتدينا دقة في الطباعة نفسها. بيكون الجزء الخاص بالموتور مربوط بالسكرول بحاجة اسمها كابلر. الكابلر ده بنجيب منه 2 برضو عشان هو موتورين. تمام، فبنحتاج منه 2. احنا مع الوقت برضو هيوضح المكونات مع التركيب، هيكون الموضوع اوضح شوية. وطبعا القطع اللي لونها ابيض دي، القطع دي بتكون مطبوعة 3D برينتر. انا طبعا هسيب باذن الله الاماكن اللي ممكن نجيب منها التصميم الخاص بالقطعة دي، لانه على حسب ذوق كل واحد بقى هيطبعها فين، لان دي بتطبع عند الاماكن اللي فيها 3D برينتر من التصاميم بس، مجرد بتطبع وبتتركب يعني. فده طبعا هسيب الملفات الخاصة بيه. تمام، ده مع الحركة بيرفع وينزل المحور.
تمام. ده الجزء الخاص. احنا طبعا هنحتاج 2. تمام. انا مجمعهم يعني لسهولة وان ما ناخدش وقت في الشرح اكتر. تمام. دول بيكونوا قصاد بعض على المحورين دول. وهنا بنحتاج زي ما بناخد هنا سكرول، ليد سكرول، وبناخد سموز رول. برضو هنا بناخد ليد سكرول وسموز رول الاتنين مع بعض عشان يطلع المحور وينزل بسلاسة وما يروحش يمين او شمال. تمام. وكان في جزء خاص باللي انا كنت قلت عليه القواطع. كان في هي قطعة واحدة بس بتكون 27 سنتي. دي بتكون القطعة اللي بتمسك المحورين ببعض من فوق خالص. طبعا في حاجة برضو نسيت اتكلم عنها. بتكون حاجة اسمها لاينر موشن بيرنج. وده بيكون جوه البادي الخاص اللي مطبوع بال 3D برينتر اللي بيمشي عليه السموث رول. السموث رول بيمشي على حاجة اسمها لاينر موشن بيرنج. تمام. بنجيب منه 2 دول الخاصين بالمحور ده. وفي بيكون مقاسات. في احنا هنحتاج 2 كبير. تمام. لكن في هنحتاج برضو تاني. ثانية واحدة. ده عشان بس نفهم طريقة العمل او ايه اللي بيتم. انا مجمع الاجزاء دي عشان يعني لسهولة الشرح. تمام. بنكون موجودين منها 2 كبار في المحورين اللي انا اتكلمت عنهم قبل كده. لكن بنجيب قطع صغيرة او حسب برضو التصميم اللي انا عامله. لو تصميم بيحتاج قطع كبيرة، تمام، بيكون مش متقسم بالشكل ده. لكن ده متقسم فمحتاج جزئين. تمام. ممكن بس اعمل زوم عليه. ده عشان المحور يمشي بسلاسة، يعني المحور يمشي عليه بسلاسة. تمام. ده هنا حاجة اسمها الاند ستوب. الاند ستوب هي عبارة عن يعني سويتش بيقفل او بيدي امر للطبعة انها ما عادتش تتحرك وتقفل المواتير السيرفو مجرد ما توصل لنهاية المحور. فهي وصلت هنا لنهاية المحور. تمام. قفلت السيرفو موتور. ده المحور الخاص اللي هيتم عليه بناء ال 3D برينتر. اهم قطعة في ال 3D برينتر اللي هي الهوت اند. الهوت اند هنتكلم عليه بعدين. لكن الهوت اند ده هو يعني يعتبر كل حاجة في ال 3D برينتر، لان هو ده اللي بيتم من خلاله تسخين مادة الفيلمنت اللي احنا بنتم الطباعة بيها. تمام. ومنها يتحرك يمين وشمال. وحركته اللي بيتم يمين وشمال ده هو اللي بيتم منها بناء النموذج اللي احنا بنطبعه. تمام. فهو ده يعتبر الجزء الخاص بالزد. يعني دلوقتي احنا هنبدأ في تركيب وتجميع الجزء الخاص بالقاعدة. تمام. احنا هنحتاج 4 كورنر من اللي بيكون بالشكل ده، لان في كورنر بيكون اصغر. تمام. هو هنحتاجه بس مش هيكون في تثبيت القاعدة. في كورنر بيكون بالشكل ده صغير. تمام. في الغالب بيتسمى 20 اظن يعني. ده الكورنر الكبير الخاص بالزوايا الخاصة بالقاعدة. تمام. هنحتاج 4 منه. والمسامير الخاصة بالتثبيت بتتم مثلا في حاجة اسمها ألانكي. تمام. بيتثبت بيها. ونوع المسمار ده هو غالي شوية. النات دي اللي بتركب في المسمار دي، تمام، هي غالية شوية تقريبا الواحدة منها ب1 جنيه. لكن هي دي اللي بتثبت بيها الكورنر. ده شكلها. تمام. هي عشان تثبيتها بيكون سهل جدا جدا.
يعني بتكون كويسة جدا في تثبيت الكورنر الخاص بال3D برينتر. أنا هثبت معاكم بس جزء واحد بس، وبعد كده هثبته أنا أوفلاين، وعشان أوضح بس طريقة التثبيت. بسم الله. طريقة التثبيت بتكون عن طريق أنا بجيب البنات دي، بتدخل في المجرى هنا، تمام، بتدخل في المجرى عادي خالص. مجرد ما بألف المسمار الخاص بيها، تمام، بتثبت. يعني ده خلاص كده، يعني بقت ثابتة جدا ما بتتحركش. فبيتم التثبيت من خلال ان انا بلف المسمار بس وهي في المجرى. انا بحط ده في المجرى الخاص بيها، تمام، وبثبت ده بالشكل الواضح قدامكم، وبحاول ان انا يعني تكون الموضوع متسنتر بالظبط بمعنى اصح. بالشكل ده، وابدأ ان انا الف المسمار. مجرد لف المسمار بيثبت معايا الزاوية. انا بعمل كده عشان اوضح بس طريقة التثبيت، وهنا برضو كذلك. مجرد ما ربطت، انا طبعا هربط الباقي بس انا بوضح بس الطريقة. ده كده بقى ثابت جدا، وهو ده طريقة تثبيت الكورنر الخاص بالبادي الخاص في ال 3D برينتر. كده دلوقتي احنا ركبنا البادي وثبتناه بالشكل اللي قدامكم ده. هنثبت بقى الجزء الخاص بالمحور اللي هو الرأس، اللي بيكون موجود هنا في الجزء ده والجزء ده، تمام، بالشكل ده. هنثبته وارجع لكم تاني بإذن الله. ده كده بعد تركيب المحاور، تمام. هو كده يعني يعتبر شكل 3D برينتر بدأ يظهر بشكل أوضح. ده الموتورين الخاصين بالمحور اللي هيتحرك بالشكل ده لفوق وتحت، تمام. وده شكله بعد التجميع، تمام. أظن الشكل بدأ يوضح، وبدأ يكون في صورة واضحة لشكل 3D برينتر اللي هيتم الحركة فيها، تمام. ده كده شكل يعتبر البدائي اللي هيتم البناء عليه. ده السموث رول. انا كنت اتكلمت ان في سموث رول عدد 2 هيكون بطول 40 سنتي، وده الجزء الخاص بالاتنين اللي هيكونوا 45 سنتي، تمام. ده انا بتكلم على الجزء الخاص بالبرينتر اللي انا هبنيها 20 سنتي. ممكن على حسب بقى انا هعمل اكبر ولا لا، لكن ال20 سنتي هنحتاج معاها الاتنين السموث رول اللي يكونوا 40 سنتي، تمام. واتنين تانيين هيكونوا 45 سنتي، واتنين تانيين هيكونوا 35 سنتي. 35 سنتي اللي أنا كنت بشرح عليها قبل الفيديو ده، اللي هيكون بيروح يمين وشمال، تمام. ده اللي هيطلع قدام ورا. أنا مش عاوز أتكلم إكس وواي وزد عشان ما لخبطش الناس. لكن هي يعني بالشكل اللي قدامنا، المحور اللي هيتحرك عليه بالشكل ده، تمام. الاتنين 35 سنتي اللي هيتحرك عليه بالشكل ده، تمام. ده
اللي هيتم البناء عليه حاجة اسمها الهيت بيد. الهيت بيد طبعا بيكون فيها أنواع مختلفة وأسعار مختلفة، بس أنا هشتغل على الهيت بيد اللي هتكون 20 سنتي في 20 سنتي في 20 سنتي. الهيت بيد اللي بيتم البناء عليها، اللي بيتم الطباعة عليها، هي عبارة عن بيد بتسخن عشان تخلي مادة الفيلمنت لما تطبع عليها يعني تثبت عليها، ما تتشالش وهي بتتم الطباعة عليها. تمام، هو ده الهيت بيد، وبيتم البناء عليه في حاجة اسمها لاينر بيرنج. تمام، ده هنحتاج منه 4. ال4 دول هيكونوا عبارة عن ايه؟ ده شكل اللاينر بيرنج، بيركب جواه او بيمشي جواه السموز رول اللي هو ده، والتاني بيتم تركيبهم بالشكل اللي قدامنا ده. هتقول بقى القطعة دي هجيبها منين؟ القطعة دي هسيب برضو شكل القطعة من أي مكان خاص بالسي ان سي أو الناس اللي عندها راوتر أو ليزر، بيقص لك الجزء ده بالشكل يعني اللي قدامك ده عشان يتم التركيب فيه اللاينر موشن، اللاينر بير. فيه هنحتاج برضو التايمينج بولي جي تي 2. هنحتاج منها 2 عشان هو ده اللي هيتم نقل الحركة من خلال، يعني أنا الموتور بينقل الحركة للسير، والسير لازم يكون متثبت على حاجة عشان ما يعملش احتكاك زيادة عن اللازم فيسبب مشكلة في الطباعة نفسها أو في الحركة. تمام، احنا هنوصل الجزء أو هنركب الجزء ده هنا في الجزء ده، ومنه هيركب الموتور سيرفو اللي هينقل الحركة من المايكرو كنترول للموتور، من الموتور للسير، ومن السير للبادي. ده هتكون الدايرة الخاصة بنقل الحركة كلها على بعضها. هنبتدي بقى في تركيب الجزء الخاص بالمحور اللي هنا. تمام، هيتم التركيب عبارة عن 2 سموث لاينر. تمام، موجودين على القطعة المطبوعة دي اللي هي فيها ال4 قطع دول اللي اتكلمنا عليهم قبل كده، والقطعة اللي هي الاستراب اللي بياخد الحركة، بينقل الحركة من الاستبر موتور اللي هيكون في الجزء ده. تمام، هنا الاستبر موتور هيعمل الحركة الخاصة المطلوبة بيه، هتتنقل عن طريق الاستراب ده اللي هو GT2. تمام، ده اسمه GT2. انا بحاول اوضح اسمه برضو. تمام، وهسيبكم بقى مع طريقة التركيب والتجميع كله. بسم الله، كده تم التركيب. تمام، المحور كده تمام. اهم حاجة ان هو يكون بيتحرك بسلاسة. تمام، هو بيتحرك بسلاسة تماما. تم التركيب الجزء الخاص بالليميت سويتش، اللي هو لما الهوت اند بيوصل للمرحلة المكان ده بيعمل عملية فصل للموتور الخاص بالمحور ده. تمام، مجرد ما بيوصل هنا بيتم الإشارة للموتور سيرفو إن هو يفصل. تمام، هسيبكم بقى مع طريقة تركيب الاستبر موتور الخاص بالمحور.
زي ما احنا شايفين كده احنا ماشيين السير بطريقة من ناحيتين. تمام، هيفضل عندنا الاتجاهين دول. الاتجاه ده بنركبه طبعا في اصلا في النموذج اللي بيتم الطباعة عليه، اللي انا هسيبه باذن الله في الوصف، اللينكات الخاصة بالقطع اللي هتطبع. تمام، بيكون في جزء نفس الجزء اللي في السير، بيتم تركيب الجزء البلاستيك الخاص بالسير في القطعة دي بالشكل ده كده. تمام، وبنشد القطعة اللي احنا ماسكينها، اللي هي المطبوعة هنا دي، بنشدها بطريقة معاكسة، وبنمسك السير برضو بشكل ان هو يتم شد السير بشكل كامل، عشان ياخد الحركة دقيقة، ما يكونش فيه اهتزاز فيها كبير. وعلى قد ما نقدر ان احنا نخلي السير مشدود جدا عشان يكون دقيق في الحركة. كده احنا عندنا سيرفو موتور. تمام، بيتحرك بالشكل ده. لما بيحرك الجزء اللي هيبقى عليه الهوت اند، وهنتكلم على الهوت اند بعدين. ومنه لما بيوصل للنقطة الخاصة بنهاية المحور، بيتم تشغيل الليميت سويتش. يعني لو سامعين برضو الصوت، مجرد ما بيوصل هنا عند الليميت سويتش، تمام، فاحنا كده تمام. طول ما الامور ماشية بان هو بيوصل عند نقطة معينة وبيفصل حركة السيرفو موتور، فده كده احنا الجزء ده المحور ده كده مظبوط. تمام تمام، احنا كده هنبدأ نوصل الليميت سويتش اللي هو الخاص بالمحور واي، اللي هو عنده لما المحور واي بيتحرك ويوصل للبيد لنهاية الجزء الخاص بالطباعة. تمام، السويتش بيقفل، فبيخليه يبطل حركة. زي ما شايفين دلوقتي قدامنا، احنا يعتبر البرينتر بدأت الملامح الخاصة بها تظهر، واحنا دلوقتي في صدد ان احنا نجمع اهم قطعة، او هي اصلا ال 3D برينتر كلها قايمة عليها، الا وهي الهوت اند. الهوت اند هو الجزء الخاص بالتسييح اللي بيتم لمادة الطباعة اللي بنطبع بيها. هي بتطلع من حاجة اسمها اكسترودر، بيتم ضخ بالمادة الخام في خلال حاجة اسمها تيوب اللي بيتم من خلاله سحب الخامة، ومنها بتوصل لحاجة اسمها الهوت اند. الهوت اند بيتكون من جزء خاص بتسخين الجزء الألمنيوم ده، اللي هو بيقوم بتسخين الجزء ده، وجزء تاني حاجة اسمها السيرموستات اللي هو بيقيس درجة حرارة الهوت اند. ودي طبعا فانا بتبرد الجزء الخاص بالطبع، بتبرده عشان يفضل الخامة جواها ماشية بنفس الانسيابية، ما تتكتلش في جزء وجزء لأ. أنا دلوقتي هجمع الجزء الخاص بالهوت اند وأرجع لكم. زي ما واضح قدامنا كده، احنا ركبنا الجزء الخاص بالهوت اند. تمام، وباقي بقى توصيلات الخاصة التوصيلات الخاصة بالهوت اند، الخاصة بالستوب اند، الاستبر الخاص، التوصيل الخاصة بالاستبر موتور، الخاصة بالزد والاكس والواي، وطريقة التوصيل بتاعتهم. هسيبكم بقى مع الفيديو ان شاء الله، وانا بوصل بقية الوصلات. ده كده الكيبل الخاص
بتوصيل الستيبر موتور الخاص بمحور زد، تمام، اللي هو الرأسي، اللي بيتم التحريك بيه بيكون من خلال 2 ستيبر موتور، لكن ليميت سويتش واحد، ليميت سويتش، تمام. لما بيطلع ينزل ويوصل لحد المكان ده الليميت سويتش بيديله امر ان هو يفصل الستيبر موتور. فاحنا كده هنوصل الليميت سويتش، تمام. ده الكابل الخاص بالليميت سويتش وصلناه، الخاص بالمحور الزد، وده الكابل الخاص بمحور زد للستيبر موتور. تمام كده احنا كده وصلنا الستيبر موتور اللي عليه الليميت سويتش. انا كده الكيبل الخاص بالستيبر موتور محور زد، لكن اللي هو بيكون في الاتجاه المعاكس، اللي هو الاتنين بيكونوا متوصلين على نفس الدرايفر الخاص بيهم عشان يتحركوا بنفس عدد الخطوات، تمام. تمام احنا كده وصلنا الكيبل الخاص بمحور زد. وطبعا اتكلمنا على الليميت سويتش اللي بيكون عند الهيد بيد، تمام. ده طبعا واضح ان هو متوصل. يبقى احنا كده لسه عندنا واحد ليميت سويتش بس هو اللي متوصلش. هنجيب الكابل بتاعه، الليميت سويتش الخاص بيه، اللي هو خاص بمحور اكس، تمام. هنجيب الكيبل سويتش بتاعه والكيبل سويتش بتاع الستيبر موتور الخاص بالمحور. ده الكيبل الخاص بالليميت سويتش في محور اكس، والخاص بالستيبر موتور. فهنبتدي كده بسم الله نوصل الكيبل الخاص بالستيبر موتور، والكيبل الخاص بالهوت اند، الاند ستوب، سوري. احنا كده وصلنا الليميت سويتش الخاص بمحور اكس ومحور واي ومحور زد، وكمان الستيبر موتور الوصلات الخاصة بيهم. فدي كده نظرة سريعة على الستيبر موتور وعلى الاند ستوب، الاند ستوب، تمام، الستيبر موتور، تمام. نيجي بقى للجزء المهم جدا، ألا وهو توصيل خاص بالدرايفرات على الرامبس على الأردوينو. أنا بس عامله كده عشان ما يعملش مس كهربي تحت في البوردة، عشان البنات الخاصة بالحديد، عشان هي حديد يعني وكده، فتوصيلها للكهرباء ما يعملش قفلة، تمام. احنا عندنا حاجة اسمها البيد وحاجة اسمها الهوت اند، ودول بياخدوا كهرباء خاصة بيهم من الكنترول. يعني كنترول بيقول لهم ان انا مثلا عاوز درجة الحرارة بتاعة البيد وليكن 60 65، تمام، فبيدي اوامر انها تاخد كهرباء خاصة بالمجال ده. فاحنا عندنا الهوت اند عنده، احنا اتكلمنا ان الهوت اند بيكون في حاجة اسمها سيرموستات، وده الخاص بمقياس درجة الحرارة،
وبرضو في يعني في البيد ثرموستات، وفي الهوت اند ثرموستات خاصين بقياس درجة الحرارة وتحديدها، هل هي وصلت للدرجة المطلوبة ولا لأ، عشان يقدر يفصل عن درجة الحرارة، يفصل درجة الحرارة عن البيد أو الهوت اند ولا لأ. فاحنا عندنا كده دلوقتي في الثرموستات، في الهوت اند في حاجتين: حاجة خاصة الكابل اللي لونه أحمر ده الخاص بدرجة الحرارة، ده الباور خاص بيها، والكابل اللي هو لونه أبيض ده، لونه أبيض ده خاص بالثرموستات. تمام. فاحنا هنوصل دلوقتي الهوت اند، وهي بتتوصل في الكود اللي متضاف على دي 10. دي 10 هنا دي 10، فاحنا بنوصلها على دي 10، وهي مش هيفرق معاها موجب من سالب، الاتجاهين شغالين مظبوط. ده كده الهوت، ده كده الخاص بالهوت اند، الكيبل الخاص بالهوت اند، ونكون حريصين جدا مع التوصيل فيه عشان ما يعملش اي مشكلة خاصة بقفلة او يعلق او ما يوصلش لدرجة الحرارة المطلوبة. هنا كده في الهوت اند، ده التوصيلة الخاصة بالهوت اند. تمام. نروح بقى للتوصيلة الخاصة بالثرموستات الخاص بالهوت اند، وهنا بيكون ظاهر ب تي 0. تي 0 هنا قدامنا، ده تي 0. تمام. تي 0 هيتوصل على الثرموستات الخاص بالهوت اند، برضو زيه زي الكيبل العادي، مش بتفرق يعني السالب من الموجب، هو اتجاهين شغالين مظبوط. مروحة الهوت اند بقى، الهوت اند بيكون عليه مروحة خاصة بيه، لكن دي مهم جدا فيها الاتجاهات الخاصة بالموجب والسالب، فهنوصلها معاكم الموجب والسالب الخاصين بيها. طبعا بيكون متوضح هنا الموجب من السالب. تمام. والمروحة الخاصة بيها بيتم توصيلها من خلال الدي 9. الدي 9 هي الخاصة بالمروحة بتاع الهوت اند، فهنوصلها كده مع بعض. ده الموجب وده السالب. السالب انا عامل لونه ابيض، هو طبعا بيكون موجود اسود واحمر، بس انا عامل توصيلة فهي واصلة بالشكل ده. السالب هو الجزء الخاص بالهوت اند، مروحة خاصة بالهوت اند، وده الموجب. ومهم طبعا الاتجاهات في الموجب والسالب عشان المروحة تشتغل لسحب الحرارة وتوزيعها. نيجي للجزء الخاص بالبيد. البيد برضو بيكون فيها 2 طرف خاصين بالثرموستات. تمام. اللي هو بيقيس درجة الحرارة بتاعة البيد، هل وصلت للدرجة المطلوبة ولا لأ. وطرف خاص بالباور، الباور بتاعها طبعا في موجب وسالب، وده مهم زي المروحة، لازم موجب وسالب. الموجب اللي هو بيكون دايما باللون الأحمر هيبقى على، هو كده كده هتتوصل في الدي 8، والطرف الخاص بيها بيتوصل هنا، ده الموجب، ده الجزء الموجب للبيد، الباور الخاص بيها. تمام. وده السالب الخاص بالبيد. ده كده الموجب والسالب الخاصين بالبيد. يبقى باقي لسه الثرموستات، والثرموستات في البيد بيتوصل في
الجزء اللي هو T1 احنا وصلنا T0 و T0 كان في الهوت اند. T1 ده الخاص بالبيد، السيرموستات الخاص بالبيد. تمام، T1 و T0. طبعا احنا عارفين ان هو مش يعني مفيش اولوية للموجب والسالب، لان هما الاتنين بيشتغلوا باتجاه واحد. كده احنا وصلنا السيرموستات الخاص بالبيد، ووصلنا السيرموستات الخاص بالهوت اند. ونرجع برضو للليميت سويتش. الليميت سويتش الخاص ب X، محور X. تمام، عندنا ليميت سويتش الخاص بمحور X، وبنسيب مكان لان احنا لو احنا عاوزين نركب 2 ليميت سويتش، وبنروح بعدها للمحور Y، وبرضو بنسيب مكان عشان لو عاوزين نركب 2 لمحور Y، وهنا برضو بعدها محور Z. وطبعا الموجب بيكون ناحية الاتجاه ده، عشان لو عكسنا هيعمل قفلة في البوردة. ده مهم جدا جدا. وتوصيلات الدرايفرات، كل درايفر طبعا بيختلف من نوع لتاني. في اتجاه، في نوع زي اللي معايا اللي هو لونه بنفسجي ده، بيكون الجزء اللي بنغير بيه الامبير بيكون الاتجاه القطعة بتاعة الباور اللي هي لونها اخضر. في درايفرات تانية بتكون العكس، فهو مش بالشكل اللي واضح قدامنا في كل الدرايفرات. ده هنا الدرايفر الخاص بمحور X زي ما هو واضح، محور X. تمام، وده الخاص بمحور Y، وده الكيبل الخاص بالسيرفو موتور اللي رايح للمحور X، وده السيرفو موتور اللي رايح للمحور Y. وعندنا 2 سيرفو موتور رايحين لمحور Z. طبعا الاتنين متوصلين مع بعض جنب بعض على نفس الدرايفر. ممكن ان احنا نجيب درايفر تاني خالص ونضيف عليه لمحور Z، وطبعا هيختلف طبعا في البرمجة. عندنا بقى اللي لسه ما اتكلمناش عليه الاكسترودر. الاكسترودر هو ده الدرايفر الخاص بيه، وبيكون عندنا على E0. احنا عشان انا شغال على 1 اكسترودر، فعندي مركب 1 اكسترودر ب1 درايفر على E0 اكسترودر 0. لو احتجت ان انا ازود اكسترودر كمان خاص لو انا مثلا هعمل لون مختلف كمان في الطباعة، ان هو يطبع ب2 لون، بركبه على الاي 0 الاي 1 جنب الاي 0، وبيطلع عليه البنات الخاصة بالاكسترودر، بس احنا شغالين ب1 اكسترودر. بعد توصيل الاكسترودر في المكان ده تمام، ووصلنا الكيبل بتاعه في الرامبس، هنيجي بقى لتوصيل الكيبل الخاص بالباور. الكيبل الخاص بالباور اللي هو بيكون في الجزء ده في الرامبس، بتكون ليه قطعة زي دي بتتفصل عنه. بيكون موجب سالب موجب سالب. بنحتاج ان احنا يكون عندنا باور سبلاي قوي. فده باور سبلاي اللي هيتم التوصيل عليه. عندنا الجزء الخاص بالموجب. تمام، بيكون 3 أطراف، 3 موجب وبعد كده 3 سالب، وبعد ال3 سالب بيكون الباور اللي هو 220 فولت اللي هي الكهرباء العادية بتاعت البيت. فاحنا طبعا هو هنا متقسم طبعا، وواضح هنا قدامنا الموجب والسالب فين في الباور سبلاي. هنا ده كده الجزء الخاص بالموجب، والجزء الخاص بالسالب، وده أرضي تقريبا مش موجود، مش شغالين بيه في مصر عموما يعني. وده الباور الكهرباء اللي هي 220. هنوصل الأجزاء الخاصة بالباور سبلاي بتاع الرامبس في الباور سبلاي الخارجي.